السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة شهيوات ايما. كنتمنى دائما تكونوا في احسن حال وفي ظروف جيدة. رمضان كريم، كل عام وانتم بخير. اليوم ان شاء الله نديكم معايا نضربوا دويره في كارفور ديال تماره. المهم كارفور راه دايرين هاد الايام تخفيضات، وتخفيضات صراحة اللي لقيتهم غزالين وزوينين صراحة، لا في المواد الغذائية لا في الاواني اولا الماعن. يعني في رمضان تنبغيو دائما الجديد حتى في يعني الاواني ديال مائدة الافطار، تنبغيو شي حاجة جديدة، كويسات جداد، des sets جداد، يعني زليفات وطبيصلاتهم، des soupières، des carafes، بزاف بزاف الحوايج اللي تنبغيوهم. وانتم تشوفوا معايا كلشي. انا ضربت بكم واحد الدويره غير خفيفة، يعني راه الفيديو كان يمكن نديرو طويل اكثر من هكا، ولكن ما بغيتش نطول عليكم، بغيتكم تشوفوا معايا شنو كاين. وديك الساعة اللي تحتاج شي حاجة واللي احتاجت شي حاجة راه اكيد غتمشي وتقدم كارفور ديال المغرب كامل، يعني راه كلهم دايرين نفس البرودويات ونفس التخفيضات. نتمنى ان la vidéo تعجبكم وتنال الاستحسان ديالكم. ما تنساوش انكم تدعموا القناة، تخليو لي des likes وتعليقات محفزه. نخليكم مع الصور بالاثمنه بكل شيء. يلا البنات، خلي لكم راحة، الى اللقاء.